استوقفتني هذه العبارة الجميلة: أستغفر الله عني وعن خويي. أي صداقة هذه؟ الصداقة نعمة توهب لمن يستحقها وتسلب ممن لا يقدرها. الصداقة جوهرة ثمينة نادرة لا ينالها سوى الأوفياء الأنقياء. الصداقة إذ يقول لصاحبه: لا تحزن إن الله معنا. من أجمل الهدايا أن يجمعك الله بشخص تقرأ الأمل بين كلماته فتشعر بأن أوجاع الحياة انتهت. الصداقة قول النبي صلى الله عليه وسلم: هل أنتم تاركون لي صاحبي؟ هل أنتم تاركون لي صاحبي؟ إني قلت يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا فقلتم كذبت. وقال أبو بكر: صدقت. الصداقة ثوبان رضي الله عنه حين يسأله رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما غير لونك يا ثوبان؟ فيقول: ما بي من مرض ولا وجع إلا أني إذا لم أراك أستوحش وحشة شديدة حتى ألقاك. الصداقة قول أبو بكر: كنا في الهجرة وأنا عطشان جدا فجئت بمذغة لبن فناولتها الرسول صلى الله عليه وسلم وقلت له: اشرب يا رسول الله. يقول أبو بكر: فشرب النبي صلى الله عليه وسلم حتى ارتويت. الصداقة ربيعة بن كعب يسأله الرسول صلى الله عليه وسلم: ما حاجتك يا ربيعة؟ فيقول: أسألك مرافقتك في الجنة. الصداقة أبو بكر يبكي الرسول صلى الله عليه وسلم لما بدت طلائع رحيله فيواسيه عليه الصلاة والسلام: لا تبكي يا أبا بكر، لو كنت متخذا خليلا غير الله لاتخذت أبا بكر خليلا. الصداقة قول الحسن البصري: أدركت أقواما والله إن الرجل منهم لا يخلف أخاه في أهله وولده 40 سنة بعد موته. الصداقة قول بلال لأبي بكر وعيناه تفيضان من الدمع: إني لا أؤذن لأحد بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم فأذن لي بالسفر إلى الشام. فلما أذن بشفاعة عمر في المدينة لم يرى يوما كان أكثر بكاء من ذلك اليوم تذكرا منهم لرسول الله صلى الله عليه وسلم. من النعم الجميلة صديق يتحمل شدة صيفك وجفاف خريفك وبرودة شتائك ثم هو لك ربيع دائم. ابحث عن صديقك، ابحث عن هارونك، ابحث عن من يشتد به أزرك، عن من تصطبر نفسك معه بالغدو والعشي، ابحث عن من يسجد ويدعو لك وأنت لا تعلم. فإن وجدت فاحمد الله، فإن لم تجد فقل كما قال الشافعي: سلام على الدنيا إذا لم يكن بها صديق صدوق صادق الوعد منصفا.